سلام، معكم ناصر شاهين من قناة مجرز. كيفكم؟ شو اخباركم حبايبي؟ اليوم ان شاء الله يا شباب بدنا نعمل اكبر سلسلة غدر بسبايك حبايبي. طبعا يا شباب راح اترك لكم تحت بالوصف سلسلة الغدر ببروك وسلسلة الغدر بتارا، كمان هلا بدنا نلعب بسبايك ونعمل اكبر سلسلة غدر. طبعا يا شباب لا تنسونا بال like حبايبي والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. وبتمنى من الجميع شباب ما ياخذ عني فكرة سيئة، عرفتوا علي كيف انه انا بغدر ومدري شو، فهي عبارة عن سلسلة، يعني انا بس وقت اصور الفيديو بيغدر بهاي الكمية، انا مش غدار لهالدرجة، عرفتوا علي كيف؟ فلا يجي حدا يقول لي يتفلسف يقول لي انت غدار وانت ما بعرف شو. okay، في معنا هون شيلي، يا نشوف لنشوف مين بدنا نبلش يا حبايبي. في معنا هون شيلي، أربيا شيلي، أربيا غالية. شيلي ما فينا نغدرها ابدا، مستحيل. team يا كولت، team يا كولت، يلا يا غالي، يلا يا كولت، team معنا، بدك تتيم معنا يا روحي. team يا كولت، team team team. لا كولت مش موجود ابدا بالساحة. حلو، team يا داينامايك، team يا داينامايك، ان شاء الله الداينامايك يتيم معنا. طبعا انا بالعادة ما بغدر بالداينامايك، بس ان شاء الله يرضى يتيم معنا، تيم معنا. حلو حلو، تيم معنا الغالي، تيم معنا حبيب القلب، ممتاز. خليك team معنا يا داينامايك. حلو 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 حلو، ما في حدا هون، فحص العشب منيح، ممتاز، ما في حدا. يلا team يا داينامايك، خليك team معي. يلا يا غالي قرب قرب يا روحي. ممتاز ممتاز ممتاز، لحد الآن تمام، الوضع كتير ممتاز. قرب لهون، قرب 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 يا داينامايك، قرب يا داينامايك، خد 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 خد. سجلوا عندكم يا شباب، أول سلسلة غدر، أول واحد بغدر فيه يا حبايبي. أنا آسف يا داينامايك، أنا آسف يا غالي. حلو ممتاز، هاي أول عملية غدر. team يا كولت، team، ما راح ترضى تتيم أكيد، شفتني وأنا عم بغدر بالداينامايك. ممتاز. أوه في البريمو هون، بدنا ندير بالنا من البريمو، كان راح يروحنا البريمو إلا شوي. حلو ممتاز، team يا كولت، team يا كولت، team يا كولت، تعا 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 تعا، وهي الثاني على التوالي يا شباب. أنا آسف يا غالي، أنا آسف. تخيل حدا من المتابعين يكون عم بغدروا هلا يا حبيبي ويجي عندي على الصفحة على القناة. ممتاز ممتاز يا حبايبي. يلا صار معنا اثنين غدر، صار معنا يا شباب اثنين غدر. حلو ممتاز ممتاز ممتاز. البريمو، البريمو ما فينا نغدر بالبريمو، مشكلة البريمو. في معنا كولت هون، قرب يا غالي، قرب يا غالي، خد هاي خد هاي، مش الحال. team يا بريمو، team يا البريمو، team يا البريمو، يلا team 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 team، خد هاي خد هاي خد هاي خد هاي خد هاي خد هاي خد هاي، يلا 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 يلا، مش الحال، غدرت بالبريمو، غدرت بالبريمو، يلا تعال، مش الحال. لك حتى بالبريمو غدرت يا شباب. اذا اول game 3 غدر، شي خرافي حبايبي، 3 غدر، شي خرافي وشي فخر على الاخر. طبعا يا شباب بتمنى من الجميع يشوف تحت، حاططكم بالتعليقات وبالوصف فيديو الغدر بتارا وفيديو الغدر ببروك. يعني السلسلة هي عبارة عن سلسلة بس مش أكتر، يعني للتسلية فقط. وبعتذر يعني أنا بعرف إنه الغدر كتير صعب، عرفتوا علي كيف؟ كتير عالم تتضايق من الغدر. حلو، خلينا ناخذ ال energy اللي هون، ممتاز. قرب يا غالي. حلو، أخذنا هال energy، ممتاز. في حدا نغدر فيه يا شباب؟ في حدا نغدر بدنا حدا نغدر فيه يا شباب. قربوا، قرب يا بيني. حلو يا بيني، قرب يا بيني. قلتكم فينا نغدر بالبيني، بس في مع بيني تانية ما فينا، بدنا نطول بالنا شوي، بدنا نطول بالنا شوي يا غوالي. حلو، في البروك هون راح ياكلها، راح ياكلها اكيد. وينك يا بروك؟ حلو، صبته لبروك كان متخبي. حلو ممتاز ممتاز ممتاز. team يا بيني، team يا بيني، team team team. خدي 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 خدي، مش الحال. وهي عملية غدر رابعة يا شباب، عم عدهم عم عدهم أنا. 4 غدر بأقل من game ونص. ممتاز يا شباب. team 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 يا بيني. حلو، تيمتي معنا، ممتاز ممتاز. تيمت معنا الغالية، تيمت معنا. قربي شوي. team يا غالية، team. يلا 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 يلا، تعي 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 تعي، مش الحال. 5 غدر يا شباب، عدوا على الأصابع يا حبايبي. اكتبوا لنا تحت بالتعليقات حبايب كالعادة مين مع الغدر ومين ضد انه يصير في غدر بال showdown. فأكيد أنا ما بحب هاي الشغلة انه يصير في غدر كتير بال showdown، تغدر في حالات نادرة كتير يعني. حلو ممتاز، تعا يا غالي. بدنا نجيبه هاد كيف؟ هذا بدنا نجيبه كيف؟ ممتاز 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 يا شباب. لك أنا حتى بالبريمو غدرت يا شباب. كان واقف معي بالنص على النهر وغدرته. ممتاز ممتاز. يلا يا غالي قرب يا لطيف، عم صيبه. ها ضل 4، ضل 4 يا شباب، ضل 4 يا شباب. راح ناكلها الا شوي، راح ناكلها الا شوي يا شباب. يلا يلا team team، بس ما عاد فيني اغدر حدا هلا، خلص انا علقت هون، ما لنا غير نضرب هون ونضرب هلا على النهر. تا يا غالي، بدنا نحاول نجيب مركز. اكلناها يا شباب، اكلناها يا شباب. مركز رابع يا شباب. اذا عمليات غدر كتير خرافية حبايبي، غدرت كتير عالم، بس انا خايف يكون في حدا من المتابعين، هاي المشكلة يا شباب. والله ناصر عم يغدر. مو عارفين اني عم صور فيديو. حلو ممتاز، خلينا هون، بدنا نشوف شو بدنا نعمل هلا بهذا ال game. team يا كولت. okay كولت مش راضي يطيم معنا، كولت مش راضي يطيم، ما رضي كولت معنا، ما رضي. ممتاز ممتاز ممتاز. يلا يا غالي، يا لطيف يا لطيف. هنيك هنيك راحوا فيها الشباب هنيك. تا يا غالي، خلينا نضرب لهون، بلكي حدا يتيم معنا هلا. team يا غوالي، في حدا يتيم معنا؟ team يا شباب، team، بدنا نغدر. صرنا غادرين كأنه 6 مرات صرنا غادرين، يعني تخيلوا يا شباب بجيمين 6 مرات تغدر، يعني عدد خرافي من الغدر يا شباب. اكتبوا لنا تحت بالتعليقات حبايبي شو هي أكتر مرة، أكبر عدد غدرت فيه باللعبة. عرفتوا علي كيف؟ إنه مثلا كل 3 جيمات كم مرة غدرت. أتوقع أغلبكم ما بيغدروا زيادة، بس في كتير عالم مع الغدر. شفت إحصائيات كتير إنه عالم إنه ما كتير عصبوا على الغدر أو شي. حلو ممتاز. في معنا هون بو، يلا يا بو قرب، قرب يا بو، يلا يا غالي، بدنا نتيم مع بو، بدنا نتيم مع بو، يلا يا غالي قرب يا بو، قرب يا بو، خد هاي خد هاي خد هاي خد هاي. الله يوفقك إلهي، الله يوفقك. هي نهاية كل غدار يا شباب. ذبحنا بو يا شباب، ذبحنا بو. كيف هيك يا الله؟ كنت بدي اغدر فيه وما قدرت يا شباب. والله والله دبرني بو، ها لقني درس بعدم الغدر. هلا هذا ال game لازم هلا نلاقي حدا نغدر فيه كمان. وقف الرصيد على 6، بس منيح 6، يعني 6 غدر كتير ممتاز. ناخد ال energy هاي كمان كتير ممتاز. يلا مليح منيح بزيادة بزيادة. والله انا خايف، خايف يطلع علي صيت اني غدار. احلى شي هلا يشوفوا ال log يطلعوا هيك يلاقوا ناصر. حلو ممتاز ممتاز ممتاز. يلا يا غوالي، حلو حلو حلو. ما في حدا هون، ما في حدا نضربه. 7 صاروا، 7 صاروا، 7. كتير منيح، كتير ممتاز حبايبي، كتير ممتاز حبايبي، كتير ممتاز. 2 energy في هذا البريمو. تع يا غالي، تع يا غالي، خليني نجلده جلد. على فكرة شباب انا عم بجلدهم جلد، ها يعني مش قصة غدر بس، كمان وعم بجلدهم جلد. يعني في جيمات كتير رهيبة، مو بس قصة غدر. حلو ممتاز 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 يا غوالي. قربوا يا حبايب. جيسي هون كانت، كأنه انا شفتها هون، ما بعرف اذا فلت. okay عم نضرب شيلي، ضربنا شيلي كتير منيح ممتاز. جيسي هون انا كنت شايفها هون، ما بعرف اذا فلت ولا لا. كأنه فلت، فلت فلت، كأنه بلا فلت فلت، مش هون هي. حلو ممتاز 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 يا غوالي، ممتاز. لازم نعمل عملية غدر قبل ما يخلصوا، قبل ما يخلصوا يا شباب. حلو ممتاز. يلا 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 يلا. قربي يا جيسي، قربي لعندي. بس المشكلة معها 6 energy، 6 energy معها. قربي يا جيسي، قربي لهون، قربي لهون. يا لطيف، عرفت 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 بدي اغدرها، عرفت. يلا يلا خدي خدي هاي، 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 خدي هاي. يلا بعد وحدة، مش الحق، قتلتها لجيسي. خلص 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 خلص، ما عادش بدي ال game. غدرتها لجيسي يا شباب. اتغديت فيها قبل ما تتعشى فيني. okay يا شباب، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا تشتركوا بالقناة حبايبي، وتفعلوا الجرس، تحطوا like للفيديو، وتشوفوا تحت بالوصف حاط لكم فيديوهات كتير حلوة. نشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.